السلام عليكم الاخوان، معكم السيمي كريبتو في فيديو جديد. فيديو ديال اليوم غنهضروا على play to earn، غنعاودوا نهضروا عليه. كاين واحد ال game اللي زوينة صراحه، game ساهله ما فيهاش بزاف ديال الخدمه. حتى les games الاخرين اللي شرحت لكم راه هما ساهلين، خصوصا ال fishing ساهله بزاف. كتاخذ منك واحد نقولوا مثلا واحد 20 دقيقة صافي في النهار، خصوصا مثلا الا ما كنتيش غاد investir فيها. الكورورو راه غتلاح هاد اليومين هادي، donc الاخوان ضروري خصكم تدخلوا ليها قبل ما تبدا وتسجلوا، حيت راه كاملين اللي دايرين هو انه خصكم تسجلوا عاد من بعد باش تقدروا تلعبوا، donc ما تفلتوش ديك القضية هذيك. ال game ديال اليوم غنهضروا واحد ال game كاين في الشبكة ديال السولانا. قبل من داكشي كنتمنىكم انكم ديروا like، ديروا واحد commentaire زوين، وعلاش لا ديرونا واحد subscribe الا قدرتوا. ال game هذا هو تويتر ديالها، هي هادي مفيريفيا، يعني ماشي شي game يلا ظهرت واخا تشوفوا 73 K. الناس يلاه خدامه، يعني غتكونوا من الاولين اللي غتدخلوا لل game. كاين les mint، يعني كتمينتيو les NFT، donc ال game فيها ما يدار كما كتشوفوا. الناس بادين عندهم، يعني ال game يلا هبيطه، donc يعني ملي كنقول لكم من الاولى ال game هادشي اللي كتربح فيها. يعني مثلا كيكون هاد اللعيبة هادي باش راه غتلقاوهم كلشي في ال game، يعني مثلا هادشي كامل راه غنلقاوه في وسط ال game. donc هاد اللعيبة هادي هي مثلا كتعطيك واحد ال option ديال انك مثلا الا دخلتي فيها، يعني ديك ال skin اللي عاطيه لك اللي غتلعب به، mais غتدخل في هاد اللعيبة هادي اللي فيها علامات الاستفهام هادي، كتعطيك كل مرة شنو تتعطيك. مرة تتعطيك انك ملي تدخل فيها كتعطيك خصك تكليكي droit بال souris بعداك، ملي كتكليكي droit بال souris كيعطيك مثلا واحد المغناطيس، داك المغناطيس مثلا كتجربيه داكشي اللي حداك. بعد ما كل مرة شنو كتعطيك، ما كتعطيك الجري تبدا تجري بزاف، ما كتعطيك القوة، كل مرة شنو كتعطيك. هاد اللعيبات هادوما هي تتربحهم وصافي تيعطيوك ال énergie. donc هادي ديال ال énergie. هذا هو اللي طالع عليه، نقولوا طالع عليه الفيلم شي شوية، حيت هو ال coin، هو العملة اللي ديال هاد ال game هادي سميتها نوتشيل. donc هادي هي اللي غادي تاخذوها بعين الاعتبار. وهذا كذلك المهم هادو ثلاثة هما اللي عليهم الفيلم. يعني هذا هي كتاخذها وحده بوحده. هذا ملي كتلقى ديك الصنادق وكيكون بزاف، يعني ماشي مثلا ما غتلقاوهمش لان دايرين، بالعكس كاينين. هذا هي كاين 10 منه، يعني في كل صندوق كتدخل فيه كيعطيك 10 ديال هاد نوتشيل. donc حاولوا انكم ديما يكون هاد الصنادق كتدخلوا عليهم وغتلقاو بزاف تما. donc داكشي اللي ساهل. كذلك حتى هي هادي داخله في ال concept ديال نوتشيل. donc ال game هي هادي، ها هو شفتو هنايا كيعطيك هاد اللعيبة ديال انك كتاخد كلشي. هنا ال rate bonus، هنا énergie multi. صبروا عليا. هادي كذلك كتعطيك ال turbo boost كتجري، وكتعطي free boost. هادي كذلك ال speed bonus عاوتاني هي تعطيك الجري. donc هادشي كامل تيتشابه تقريبا. هادي كتعطيك الرادار، تيرجع عندك واحد ال vision كبيرة، فهمتوا؟ يعني ملي كنتي قريب بحال هكا ملي كتخدمها كيرجع عندك بحال تتبعد على الكاميرا، يعني الكاميرا تزيد تكبر، كيبدا يبان لك الناس اللي ضايعين بك. donc هادي هي كتعطيك واحد ال option ديال الناس انك كتشوفهم شكون جاي حداك قبل ما يشوفك هو، الا ما كانش هو تا هو داير هاد اللعيبة هادي. donc ال game هي هادي الاخوان، easy، شي حاجة اللي ساهله، ما كنجيبش لكم الصعيب صراحة. كنبغي نجيب داكشي الساهل حيت داكشي اللي تيعجبني انا. ما تنبغيش ديك الجيمات مثلا ديال نسيدي خصك دير كل نهار كذا، يعني كتلقى ديك ال game الساهله، ماشي ساهله زعما من الناحية ديال ان ما قادرش تلعب ولا شي حاجة، لا ساهله ديال انك ما غتضيعش وقتك بزاف وغتقدر تشيلي فيها تضحك فيها، ولا مثلا نقدر مثلا ما تجيبش ملل. donc هادو هو الجيمات اللي كيعجبوني انا صراحة، هما اللي كنبارطاجيهم. حتى les airdrops ما كنديرش شي les airdrops اللي صعاب. les airdrops الا شفتو غتلقاو عندي l'extension، يعني ال notes هما اللي عندي. بغيتي نبدا نشرح لكم الدراري هاد ال notes هادو قولوها ليا، حيت ما حاليا ما كاينش مثلا شي واحد اللي كيقول لك لا انا مهتم، تقريبا كلشي تيبغي play to earn. حاليا هاد ال game هادي باقي يلاه بدات، donc يلاه بيطه، ها هي كما كتشوفوا. Donc ال game كيفاش غنبداو الشرح هو انكم خصكم تسجلوا. التسجيل ساهل، يعني شي حاجة اللي easy. غادي تكونيكتي سولانا ديالك، ال wallet ديال سولانا، حيت هي الشبكة اصلا كاينه في سولانا. Donc غتكونيكتي ال wallet ديال سولانا ديالك، فانتوم مثلا، mais غتكونيكتيه، انا مكونيكتي فانتوم. غدير معاه ال username ديالك، شي سميه، مثلا انا داير سيمي 19، نتوما غديروا شي سميه كما بغيتو. هنا في الواجهة كما كتشوفوا كاين skins، كتختار ال skins اللي بغيتي فابور، يعني ما كاينش تخلص ولا شي لعيبه، هذا ترامب زعما. Donc كتختار داكشي اللي بغيتي. هنا كدير select team، ال team اللي بغيتي تلعب معاه، بونك، ويف، سولانا، جوبيتر، بيتكوين. انا هي team وصافي. يعني مثلا ال team شنو هو l'avantage اللي فيها؟ هو مثلا الا كنتي في واحد ال zone وداك ال zone مثلا فيها بزاف ديال سولانا وانت كنتي من سولانا، يعني mais غتدخل فيهم ما غادي يقتلوكش وما تقتلهمش. ولكن الا كنتي في واحد البلاصة عامرة بالجوبيتر وانت اللي بوحدك داير سولانا، غيتعاونوا، يقدروا يتعاونوا عليك، استغفر الله، يقدروا يتعاونوا عليك ويضربوك وتموت. يعني مثلا الا دخل غير فيك شي واحد ممكن تموت انت ولا يموت هو على حسب، حيت اللي باش تموت خص باش مثلا تقتل شي واحد خصك تضربو في وجهه، يعني تجيه انت من الجنب وتعطيه في وجهه. يعني الا دخلتي انت من الجنب ديالو ولا شي حاجة راه غادي تموت انت. Donc انا نشرح لكم الطريقة ديال ال game في وسط ال game. المهم انا من الاحسن اختاروا سولانا الا بغيتو، على حسب كل zone شنو كيكون فيها. عندك تختار ال serveur اللي غتخدم اللي غتلعب فيه. انا كنت في USA، من بعد رجعتها ل Europe. هنايا كاين ال rank، يعني ال global. كما كتشوفوا الاول عنده 1,400,000. Donc ال game يلاه بدات، ما حد عنده 1,400,000، راه يلاه بادين هادشي. السولانا هي اللي جمعها بزاف، يعني تقريبا كلشي كيلعب بالسولانا، يعني team السولانا وهي اللي كنت كنفضلها. لعبت شوية بجوبيتير حتى هي مزيانه. Donc هاد الجوج هما اللي مزيانين صراحه، لعبت بهم بجوج. هنايا كاين ال token كما كتشوفوا، جمعت 500. حاليا ما لعبتهاش بزاف صراحه، ما لعبتهاش، كنت كنلعبها شي ايام، ولكن مؤخرا عجبتني وغنبدا نلعبها ان شاء الله. هنا كاين les challenges، المهم الاخبار، اي حاجة كاينه راه كيحطوها هنايا. champion ended، يعني هنا الثالث كانوا كيعطيو واقيلا شي 20,000 ديال ال token. Donc فيها ما يدار ال game صراحه، ما تضيعوهاش الدراري، يعني مش ما تضيعوهاش يعني تبقاو ديما فيها ولا شي حاجه، ولكن على الاقل تشيليو فيها بعد النهار مثلا، نهار لا سويعه 20 دقيقة ماشي مشكل، يعني ما يكون عندك وقت خاوي تخليها. المهم ال game غندخلو ليها دابا. كما كتشوفوا هذه هي ال game، اكثر هي غتلقاو هي هاد اللعيبات هادو. وهاد السنيديقه اللي قلنا فيها 10 ديال الحبات ديال هاد النوتشيل، هادي فيها وحده، هادي هي ديك الطاقة وداك المغناطيس، المهم داكشي كامل speed bonus. غنكليكيو ها هي تفاعلات. Donc كتبقى هكا كتلعب صافي، هذا هو ال concept، كتبقى غادي كتلعب. خلعني، المهم هذا تا هو معانا. صافي كتبقى بحال هكا، يعني كتبقى غادي تتجمع بحال هكا. من الاحسن à part هاد energy جمعوا داك اللي وريتكم، ديك النوتشيل، يعني اما الصنادق واما مثلا داك الحبات بحبه بحبه. المهم هذا هو ال concept. بقاو تجمعوا بحال هكا. غتسولوني غتقولوا لي ها حنا جمعنا وبقينا غاديين، واش هاد الشيء عنده وقت كيتسالى مثلا ولا كتبقى هكا كتجمع وصافي؟ هدايا باش تخرج من، يعني مثلا جمعتي انت واحد الحصيصه، مثلا نقولوا جمعتي واحد 100 ولا على حسب انت شحال ما بغيتي، يعني ما كاينش واحد العدد باش تجمعهم ومن بعد تقدر تخرج. لا، تقدر مثلا جمعت انا هادشي هدايا اللي جمعتو دابا، خلعني حتى هذا، ما بغيتش نموت، بغيت نوريكم كيفاش داير ال concept باش الفيديو يتسالى دغيا. Donc كتبقى تجمع. الا شفتو دابا راه واحد في الخريطة هي هنا، هي تفتحت واحد اللعيبة هنا، واحد الباب، داك الباب هي باش كتقدر تخرج، ما كاينش شي طريقه اخرى تخرج من هنا من غير داك الباب. مشات داك الباب. المهم غتعاود، هادي هي شي واحد مات وطاحت عنده، طاحت ليه هادي، donc خديناها حنا. المهم كتبقى بحال هكا وكتسنى، فهمتوا؟ كتبقى كتسنى تفتح عاود الباب، mais غتفتح الباب كتكتب داك هو weapon ولا شي لعيبة بحال هكا. الدنيا عامرة بانت لينا الاخوان صراحة. كيبان ليا محال واش تفتح الباب حتى غنموتو. واه شحال ديال الناس، ما يمكنش. هاد السويعه هادي تيكون بزاف ديال البشر، كاين شي وقيات كاع ما كيكون البنادم، والله ما تيكون. المهم غنتسناو الباب تفتح، على الله ما نموتوش، على الله ما نموتوش. نتسناو حيت mais وياي كنت غنموت. شتي دابا هذا مات، دخل فيا مات، ما بغاتش تهز ليا هاد اللعيبة هادي اصاحبي. المهم الباب هاي تفتحت. كرهتش نوصل ليها دغيا. على الله نوصلو، على الله على الله على الله. دخلنا، يا دخلنا. المهم الاخوان هذا هو ال concept. راه انا قلت لكم ال game زوينة صراحه، والله العظيم. كتبقى تقاتل، يعني تتجمع داك اللعيبات، من بعد خصك توصل لداك الباب وما يقتلوكش، وبعد ما تلقى بنادم جالس يتسناك حدا داك الباب، مع تتوصل انت عنده تقدر تدخل فيه ولا شي لعيبة ما تيخليكش تمشي. donc هاد اللعيبة كاملة اللي لعبت دابا جمعت 24 حبه. المهم هادو شحال دابا بقيت تلعب 2 دقائق و34. وما ال total ديال ال tier شحال طلعت في ال tier ال rank، كنت انا هو العاشر، قتلت واحد. donc هذا هو ال concept. بغيتي تعاود تلعب كتكليكي هنا play again، ما بغيتيش صافي كترجع لل dashboard ديالك. donc هنايا انا جمعت 548. ال referral هو غيطلبوا لكم، غنحطوا لكم لتحت في ال description، تقدروا تهزوه من تما. donc ال game هي ديال الاخوان، ال concept هو هذا، داكشي ساهل، يعني ما كنجيبش لكم الصعيب. كنتمنى ان ال game تعجبكم والفيديو حتى هو يعجبكم. كاين ما احسن والله، كاين بزاف ما يدار، كاين بزاف ديال les play to earn، كاين بزاف ديال les airdrops. صراحة ما تنلوحش بزاف. نتوما عارفين كما كتشوفوا حاليا اصلا حداكم في الفيديو، 21 view، 20 view، يعني داك الشيء ميات بزاف كاع. ولكن كنحاول انني على الاقل نبارطاجي داك الشيء، يعني داك الشيء اللي تيعجبني تنديرو. تنوريكم داكشي اللي كندير، كنوريكم داك ال games اللي كاينين، يعني مثلا بنادم قليل كيشرحهم، حيت صراحة قليل اللي رجع تيشرح بحال هادشي هذا. حتى الا كانت ال game تشهرات مثلا ولا لعب فيها واحد المدة طويلة عاد تيشرحوها. بالعكس انا تيعجبني ال game اللي تشرح في ال départ، يعني باقي يلاه باديه باش بنادم كامل كيتخليها. Donc انايا غنكون من هاد الناس هادو اللي تيشرحوا شي حاجة من الاول، شي حاجة يلاه بانت، راه بحال ال fishing راه يلاه كانت بانت، انايا بديت كنلعبها. صراحة ديك الساعة ما كانش عندي concept ديال انني نرجع ندير فيديوهات، ولكن قلت لا، كما انا كنبغي نفتش على المعلومة راه خصني نعطي الناس المعلومة. Donc الاخوان هذا هو الفيديو، ما نطولش عليكم، فيديو صغير. كنتمنى انكم تحمسونا وتكتبوا لي في commentaire دير شي game جديده، يعني مثلا هضرنا على شي game ولا هضرنا على هاد les notes، هاد ال notes هادو هما ديال les airdrops كاملين extension ما كيديو لك والو، يعني كيخدموا لك connexion على قد الحال، يعني كتلقاهم ما تياكلوش بزاف. Donc كاين بزاف خدامين عليهم بحال Grass، Grass خدامين عليهم شحال هادي كما كتشوفوا دابا داخلين في ال époque 4. Donc الا بغيتو بحال هادشي هذا الاخوان كتبوه لي وديروا واحد ال like واحد ال subscribe الا بغيتو. كان معكم سيمو سيمي كريبتو، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، وشكرا الاخوان على الدعم ديالكم، خصوصا الاخوان اللي مؤخرا تيكتبوا لينا هضره زوينة صراحة والله حتى كتفرح. نتلاقاو في فيديو جديد، يلا الدراري، peace.